نحتاج المعلقة عشان نشيل الشغل ده. يا زول احنا النهارده كله عطشانين يا زول. لا نستمتع بالعصير. مانجا. عليك الله جيب لي اللبن ده من الثلاجة. قادر. ليه يا ظريف؟ فاهمك. عندك في زيادة فواكه كده وموز. جاب لي دقيقتين كده يا شباب. انا قربت بتاعي ده باقي له دقيقتين. نعم. الزول اللي ماشي يجي يجهز باقي الحاجات. تمام؟ خلاص تمام. الحياة شراكة وكده زي ما قال، نشارك بعض. سمع؟ نعم، الله يكرمك. تسلم. وبعدين يجي صح. تسلم. اليوم حمل لكم عصيدة من مجاميعها. تعال استلم قريب، شغل بيختلف. معاك المعلم بيك شيف، ما في كلام، كله ها شفته؟ الله ده احرب مرة ما اطلع عصيدة زي دي. ده شغل كيف؟ اخوك حاجة قديمة، شفتها؟ ما في كلام. اديها حبة دقيق كده. عمك استلم. انت عارفين يا شباب والله لمتنا حلوة وجميلة. عظيم والله. الحاجة جميلة في اللمة دي. اقسم بالله العظيم قبيلتي انا بس فاقدنا في الحتة دي، قبيلة شجرة دونقرايه. ازر هوي دي قبيلة. نحن قبيلتنا ارجل الرجال، القبيلة اللي اسمه جبنا الاسد من الغابة. الله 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 الله. برضه انتوا ما بتلحقوا قبيلتنا يا زول هوي. احنا زول، احنا الرجال، احنا سياد البلد. هو يعني هذا الاشراف. هوي. سياد البلد شنو؟ السلامكم يا جماعة. دقيقة يا زول، دقيقة دقيقة يا زول، تفضل. دقيقة اخو، خليك. يا اخي نحن اول مرة نتلمى ونحن كلنا خدتونا في بيت واحد. كنا نحن كسودانيين نفتخر انه نحن سودانيين، لكن ما ممكن اصلا قعدتنا هنا كده قبل اقعد. ما ناكل الايش اقعد، والملح اقعد. والملاح. انا قبلت كده وانا قبلت كده وانا قبلت كده، ده سبب مشاكلنا يا اخي. ليه ما نكونوا قبيلتنا واحد، قبيلة سوداني؟ ليه بس نحن هسي القبيل في مشاركة سمحه، في زول عمل العصيده، في زول عمل قراصه، في زول عمل فول. مظبوط. دي حاجة بتلمنا. ليه بس نحن انا قبيلتي وافضل من قبيلتك وده قبيلتي افضل من قبيلتك؟ لو كده انا بمشي بيتين فطوري برا مع اي ناس. لا لا لا، كده ما ينفع. ولا خلاص كده كمان انا سوداني وقبيلتي سوداني. كلامك صح. انا سوداني. انا الليلة كلامك دي انا صحيح. سوداني وقبيلتي سوداني. سوداني. انا سوداني وقبيلتي سوداني. سوداني جد، سلام عليك. سلام أخوة محبة وقصد الأحبة. البريد قام سداري، البريد قام سداري.